انا واحد من الناس، انا كجزائري نعترف باللي ملاعب اللي راهم عند المغرب ما كاش كاع، ما كان لا في شمال افريقيا لا في افريقيا. يعني واحد يهدر صح، ملاعب كبيرة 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 جدا كاع، ملاعب تضاهي بها les Européens، ملاعب كبار، خاطر ملاعب هذو يخدموا بهم. يعني افريقيا غير test، Coupe d'Afrique test، بصح هما يخموا في ال Coupe du monde، يكون على بالكم جماعة. هما صح يحوسوا باش يربحوا كاس افريقيا، بصح هما التنظيم تاع كاس العالم خويا. خاطر كاين اللي كان يتكلم لك يقول لك من المحال المغرب تبني ملاعب، 9 ملاعب بالترميم وبالبناء وبالتحطيم، يعني في ظرف سنتين او 3. وما عجبو غادي يجيبوا شركة فرنسية يا تبني، شركة يابانية تبني، حبني شوية، دير زوج حفرات من ودير شوية ciment منا، طلع حيطان منا وقول حبسنا. لا، ما جابوا ناس ولادهم وطنيين ديهم نيف على بلادهم، شركات، مهندسين، مهندسات، يعني والو يا خويا، خدمة الليل نهار الليل نهار، تحسب خلايا تاع نحل خويا. هذه الناس اللي نجحت فيها، هذه هي الناس اللي نجحت فيها خويا. الناس ما نجحت فيها، الناس نجحت. لازم يكون عندك اخلاص في بلادك، لازم يكون عندك اخلاص، ماشي تجي تقضى بمنصب تولي نتايا فرعون، ماشي تولي فرعون. اللي اخدم اخدم، ما تعايرش، ما تخرجش تعاير، انت تعاير المغرب، تعاير موتسيبي، تعاير مصر، تعاير، لا خدم انت. نقول كي المعايره كي ولات كيما دروك واحد الناس يهضروا يقول لك كيما مدابزه راهي شكاره، صح مدابزه راهي دراهم، مدابزه الساعة فاش تدخل دارك.